أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروه. منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا. الله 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 إن شاء الله. سبحان الله. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. الله إن شاء الله إن شاء الله. سبحان الله. لا إله إلا الله. وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم. يا غالب ما شاء الله. سبحان الله. أيوة الله. والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله الله ما شاء الله. الله أحسنت يا أخي ما شاء الله. بارك الله في صوتك. سبحان الله. والبدن جعلناها لكم من شعائر اللهم بارك في صوتك يا أخي ما شاء الله.
من شعائر الله لكم فيها خير. الله يا رب. فاذكروا اسم الله عليها سواء. الله سبحان الله ما شاء الله. الله فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. سبحان الله. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. الله ما شاء الله. يا رب لك الحمد. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها الله يا رب. يا رب. ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله ما شاء الله. لا شك فيه. ما شاء الله. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم. الله أكبر. الله أكبر. الله. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. يا رب. لتكبروا الله على ما هداكم ما شاء الله. ما شاء الله. وبشر المحسنين. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. ما شاء الله. إن الله لا يحب كل خوان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا رب. أستغفرك يا الله. إن